باخر فترة نومك صار الانعاش، ومتقصدة لأن ما قمت تمشين، ولأن الجنة جوا قدامك تصير ما ردت على الجنة تدوسين. عليك. والله حيرة ياهو البينا موجود، انت الرايحة لو احنا ميتين. قمنا بغيبتك نتلمس الناس حتى نحس صدق على القاع باقين. الله. لسانك ما يردد بس الايات، ولو قرآن لو قرآن تقرين. الله يحبك وخلى المرض بيك، لو يكرهك كا خلاك للحين. بس لما اندفنتك صدقت هاي، الله عليك. وعرفت الطين هم يشتاق للطين. الله الله. منو بعدك يحط الزاد للضيف، ومنو بعدك اللي يترس هالمواعين؟ بلبت العوز بيتك كان متروس، بوقت كان الهلا تشح بالدواوين. يوم شف الولا رد يوم محتاج، وما اخذت بكثر ما كنت تنطيني.